السلام عليكم. قبل كلشي حسبي الله ونعم الوكيل تسبب لي في هاد الغبينه. قتلتوني قتلتوني عايرتوني درتولي كلشي في هاد الدنيا ملي عرفتكم نتوما هكا دايرين معايا. قبل كلشي تليفوني ça fait 3 jours ديته عند السقام، كيما نعيط له يقول لي صباح لنا مازال. بس كي طلب لي صوالح c'est intime. J'étais avec mon mari وخدمت الاجراءات تمام العدالة انا وراجلي باش قلت هنيت الحمد لله يا ربي، تهنيت من الحس والمشاكل. ياك مانيش ندير les vidéos الغنى الثاني واش نغني بزاف tellement كرهت tellement سمعت الدنيا عليا صاي صاي. قلت نكبر داري ونريح والحمد لله يا ربي وبلا ليا حس كرهت الحس. السيد هرب، الدولة خدمت صوالحها والعدالة دروك اي حاجة فيديو مي بارطاجيوها من la page راهم يرفدوها في الماسنجر. Mais نتوما ما خممتو ببناتكم، ما خممتو بلي البنت هادي خاطيها. شكون اللي يبغي على روحها؟ شكون اللي يبغي على روحها هاد الصوالح؟ حتى واحد، وحتى واحد ما حتى واحد ما قدر يحسك شغل هو في راسه. الحمد لله معليش، فسيدي ربي وحده هي اللي يعرف بابيك. الحمد لله خير من اي بنادم. هذه هي الحقيقة تاعي. وانتم تهضروا داري تقتلوني، داري ديروا كتر، ضريتوني بزاف. Pour ça جبت باش قلت جبت وتهنيت نشوف هاد الصوالح كاع. حسبي الله ونعم الوكيل. شنو درت انا في حياتي؟ ما شاء